يعني امتى اول مره رحتي دكتور نفسي؟ 18 سنه. 18 19. ازاي جالك التوعيه من بدري قوي كده انك تروحي تعملي حاجه كده؟ زعلت ومش عايزه اتكلم مع حد. هي لما قالت 18 انا اتخضيت شويه، لانه 18 دي 18 أو كانت 19. هي وقتها كانت هي الام الستيجما كلها بتاعت الموضوع. ولا فرق معايا. ما انا قصدي عشان كده ده عشان التربيه بتاعتك باباكي ومامتك ليكي. ممكن علشان شفتها. ما ترددتيش؟ لا انا كنت زعلانه اكشلي. هقولك بالظبط، ده كان 20 سنه. زعلت وحصل موقف وزعلانه ومتضايقه جدا ومش عايزه اتكلم مع مامتي وبابايا ومش عايزه اتكلم مع اصحابي، عايزه اتكلم مع حد من بره، عايزه اتكلم على حد ما يعرفنيش خالص، حد ما يحكمش، حد ما يبقاش عارف، حد يتكلم معايا وهو واقف على ارض محايده. فهو ده اللي وصلني ان انا طب انا هتكلم مع حد. فرحت عملت كده.